كتشوفوا اليوم غادي نقول معكم واحد الحاجه، غنخبركم واحد الخبر اللي خبر جديد وما كنتش في الحسمان. الانسان قدر الله ما شاء قدر. كنعرفكم نتوما ساندتوني، نتوما شجعتوني، نتوما كنتو لان انا كنت كنفرح بداك التعاليق ديالكم، راني كنت كنعيش معاكم لحظات اللي ربي اللي عالم بها، واخا ما كنعرفكمش ما كنعرفكمش، ولكن كنتو كتدخلوا عليا وكتنزلوا التعاليق وكتدعيو معايا داك الدعيوات ديالكم. وحتى انا عاوتاني ملي كنعمل شي فيديو كندعي معاكم كنت كنفرح وكنت كنعيش اللحظات اللي ما حتىش نقول لكم. في وقت الفراغ ديالي كنت كنعيش معاكم لحظات ربي اللي عالم بها. كنت فرحانة غير ديك التعاليق ديالكم، ملي كنزل معاكم شي وصفه فرحانة، ملي كتدخلوا عليا تقولوا لي ها شنو عملنا ها صدقت فرحانة. ولهذا اليوم غنقول لكم واحد الخبر. انا صافي انا قررت غنوقف اليوتيوب، مرة قررت غنوقف اليوتيوب. وسمحوا لي على هذا راه بزاف الناس اللي غادي اللي ما غيعجبهمش الحال اللي متبعيني وهذه. المهم انا قررت لظروف خاصة وصافي. المهم قررت هذا صافي، الانسان عييت وصافي. المهم قررت نوقف، لهذا سمحوا لي بزاف، سمحوا لي بزاف. وانتم عاودانا الله يسامح، سمحوا لي. الانسان كنت كنعيش معكم اللحظات كيف قلت لكم، كنت شحال من بنات وشحال من الناس تعرفت عليهم، شحال من الاخوات دخلوا عليا حتى الواتساب وها هما معايا في الواتساب، كل ساعة يسردوا لي يسقسيو عليا ويسردوا ويسقسيو هيدا على الوصفات وهذه. وكنقول لكم سمحوا لي، وبالفضل الله وفضل ديالكم باش وصلت حتى علين 30 K. راه نتوما التشجيع ديالكم والاشتراك ديالكم راني وصلت حتى ل 30 K، زعما بالفضل الله وفضل ديالكم نتوما باش وصلت. وكنتو كتدخلوا عندي، واللي كان المهم ديالي انا، المهم اللي كان المهم ديالي انا اللي كنت كنفرح هو التعاليق. التعاليق كنتو كتفرحوني وسمحوا لي، جزاكم الله خيرا. وبالفضل ديالكم شبرت واحد الخلصة من اليوتيوب باش نقول لكم تخلص غير ماشي بزاف هادي، ولكن شبرت ديك الخلصة راه ما دخلتهاش لعندي، راه فرقتها في سبيل الله، ما دخلتهاش لعندي. هذا كان عندي واحد القرار في راسي باني الا شبرت شي حاجة من اليوتيوب ما نتصرفش فيها، انا نصدقها في سبيل الله. باش نقول لكم بان شبرت واحد الناس من اليوتيوب وفرقته في سبيل الله. لهذا غنقول لكم هذا اول فيديو واخر فيديو، اول فيديو اخر فيديو. وسمحوا لي، وراني غادي نفتقدكم، راني غادي نبقى نقول اودي كنت الساعة الفلانية كنرمي الفيديو وكيبداو في الليل جالسة وانا كنشوف داك التعاليق ديالكم وداك الرحمة ديال الوالدين وداك هذا. كنت كيف ما قلت لكم كنت كنعيش معكم احلى لحظات، ولكن قدر الله ما شاء والدنيا هي هذه. وسمحوا لي، والدنيا قصيرة الله اعلم، الله الانسان ما عرفش هذا راه الموت ولات دابا على غراده، ولات الموت فجاة. لهذا سمحوا لي بزاف. وكما قلت لكم هذا غيكون اول فيديو اخر فيديو. والله الا عندي الفيديو مصورين ومنزلين في الخاص، وقدر الله ما شاء بزاف. واللي كيأثر فيا، اللي المهم اللي كيأثر فيا هما داك الناس اللي كانوا متبعيني. عرفت الاكثرية ديال الناس اللي كانت كتخدم كانوا متبعيني، كيقولوا لي حنا الوصفات ديالك بهم كنخدموا بهم كنخدموا. كنطلب الله تعالى وتبارك الله يجيب لكم شي بديل. عاود شي سيده عاولي فيها الخاطر بحالي كتهضر بزاف بحالي، شي سيده اللي كتهضر بحالي بزاف عاود باش نفهمكم، لان هاد الهضرة دائما كنت كيدخلوا عليا بعد كيبدا يتناقضوا في هادشي. كنقول لهم حيت الانسان كاين اخر ذكي وكاين اخر واخا تبقى تعاود له وتعاود له. هذا المشكل باش كنت كنعاود انا الهضرة. نطلب الله تعالى وتبارك تجيبكم ربي شي سيده عاود بحالي هيدا اللي توريكم الوصفات، توريكم عاود تكون عندها واحد الخاطر. لهذا باش نقول لكم كما قلت لكم سمحوا لي، وراكم عزازين وغاليين غاليين غاليين عزازين. راني غنفتقدكم غنفتقدكم غنفتقدكم. راه قلت لكم كنت كنعيش معكم احلى لحظات احلى لحظات. لهذا هذا هو غيكون اول فيديو اخر فيديو. والمسامحه سمحوا لي، الله يجازيكم، كنطلب لاي واحد المسامحة. بالنسبة للقناة ان شاء الله كما قلت لكم فيها الوصفات. المهم انا كنقول ان شاء الله من اللي باغي شي وصفه يهزها من تم يهزها. وكنفكر عاون هنا شهر نوقفها مرة، ما تبقاش مرة في الوجه، ما تبقاش اصلا حتى ديك الوصفة. لهذا كنقول له اللي خصو شي وصفه ولا هذه يحاول يسجلها يحيدها. وسمحوا لي بزاف، وكما قلت لكم هذا اول واخر فيديو، والله يعطيكم ما في نوايتكم، الله يجازيكم. والبنات اللي باغيين يخدموا واللي دائما كيقولوا حنا كنطلبكم الله تعالى وتبارك يعاونكم وتخدموا، وداكشي اللي كتمناوه يحقق لكم ربي. ايوا ان شاء الله حتى الملاقمه نعم نتلاقاو هيدا شي مرة، هيدا في شي موطا، في شي بلاصة، في شي حاجة. وهذا هو la vidéo، والله يجازيكم الله.